بونجور شير زيليف. اليوم نشوفو الدرس الأول من مادة الرياضيات بالنسبة لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي. دونك الدرس الأول هو كالكول نيميريك، يعني الحساب الرقمي إيدونتيتي روماركابل إي بويسونس، المتطابقات الهامة والقوى. دونك هنايا غنشوفو ديجا هادشي راه شفناه في لي زاني بريسيدونط ديال القوى والمتطابقات الهامة اللي كنا شفنا ديجا كاينين ثلاثة. دونك هنايا غنزيدو نتعمقو شوية في هاد المسائل هادو. دونك هنايا جو في ابخوندر، يعني اشنو غادي نتعلمو في هاد الدرس هذا. ديفلوبي اي فاكتوريزي، يعني النشر والتعميل. كونيتر اي اوتيليزي لي زيدونتيتي روماركابل، يعني غنتعرفو ونعرفو كيفاش نستعملو هاد المتطابقات الهامة. كونيتر اي اوتيليزي لي ريغل دو كالكول سور لي بويسونس، غنتعرفو كذلك القواعد ديال القوى وكيفاش كنستعملوها. دونك utiliser les puissances de 10 ونتعلمو كي القوى من درجة 10. دونك اللي الأساس ديالها هو 10. دونك نمشيو للدرس، غنشرح لكم الدرس ابخي عاد غنديرو التمارين. دونك هاد الكتاب هذا ديال لونيفير بلوس، يعني لا بليبار ديال لي بروف تيخدموا به. دونك فاكتوريزي ريدوير اون اكسبرسيون، يعني نعملو ونبسطو واحد ريدوير، هي بسط ريدوير اون اكسبرسيون، واحد العبارة. Donc, définition, تعريف. Factoriser une somme en une différence algébrique signifie la transformer en produit. Donc, هنا قال لك باش نعملوا واحد الجمع أو واحد الفرق. Factoriser une somme en une différence algébrique يعني جبري. signifie هذاك يعني كنحولوا ديك l'expression la transformer en برودوي، يعني تنحولوا داك الجمع او الفرق للجداء برودوي. دونك كما شفنا ديجا ان الفاكتوريزاسيون شنو هو لا ترانسفورماسيون دون سوم او دون ديفيرونس ان برودوي، والعكس عاوتاني العكس هو لو ديفلوبمون، يعني كنحولوا البرودوي لان سوم ولا ان ديفيرونس. الوغ عاوتاني غنشوفوا ريدوير اون اكسبرسيون. ريدوير اون اكسبرسيون يعني نبسطوا واحد العباره. cela consiste à effectuer la somme algébrique des termes de même nature. هنايا شنو كيعني نبسطوا؟ باش نسمع ريدوير او بسيط شنو كنقصدوا به؟ يعني غنجزو، يعني الجمع الجبري ديال دوك لي تيرم، ديال دوك الحدود اللي عندها اللي عندها نفس الطبيعه. مثلا تيكون 3 اكس زائد 2 زائد 4 اكس، كنجمعوا هذوك لي زيكس بوحدهم اللي فيهم اكس، تنجمعوهم تنجيبهم حدا بعضياتهم وكنحسبوهم. دونك هذا هو اللي كيعني التبسيط، لا ريدكسيون او ريدوير. واش تيقول لك ريدوير؟ دونك التبسيط يعني تيكونوا عندي بزاف د الحدود كنردهم تنحاول نحسب باش تنقصوا لي دوك الحدود، يعني كنبسط. دونك هنايا afin d'écrire cette expression avec le moins de termes possible، يعني هنايا قال لك باش نكتبوا هذيك العباره avec le moins، يعني باقل حدود ممكنه. دونك propriété هي خاصيه. قال لك كيلكو سوا لي نومبر ريلاتيف ا بي اي سي اون ا، قال لك كيفما تكون هاد الاعداد النسبيه ا بي سي عندنا ا فوا بي موان ا فوا سي ايت ايكال. لاحظوا معايا هاد ا و ا دايرينها اون كولور، يعني هذا هو لو فاكتور كومان كنعملوا به او العامل المشترك، يعني كيتعاود ليا في هاد الحد هذا وفي هاد الحد هذا. دونك انا عملت به ها تدير علامه الضرب، او الا ما بغيتش نديرها ما كنديرهاش، ندير نيشان القوس. دونك شنو بقى لي؟ عملت بقات لي بي موان سي. تري بيان. الوغ اي عاوتاني هادي باش يكون عندي لا ديفيرونس، ها هي تنخلي الناقص هنايا. عاوتاني باش يكون عندي لا سوم تنحتفظ ب ا وكندير هنا بي زائد سي. تري بيان. الوغ عطاونا واحد ليكزامبل. الوغ لاحظوا معايا هنا ا est égal 5 fois a moins 5 fois 3b. الوغ هنايا لاحظوا معايا قال لك لو نومبر 5 est commun entre 5 fois a et 5 fois 3b. قال لك هنا العدد 5 هو مشترك بين هذا الحد هذا وهذا الحد هذا، يعني 5 a هي 5 fois 3b. الوغ شنو داروا هما؟ صافي عملوا ب5 هي فوا، يمكن لي نحيدوا هاد الفي هادي ما نديروهاش. دونك عامل a ناقص، عملنا هنا ب5 بقات a، عندي هنايا الناقص حطيتها عملت ب5 بقات 3 بي. دونك تري بيان. الوغ نشوفوا بي هنايا لوكا هنا ما نديروش التعميل، غنديرو الريدكسيون. دونك هنايا 2 اكس 2 اكس بلس 1 بلس 3 اكس موان 5. دونك هنايا ايت ايكال، لاحظوا معايا 2 اكس زائد 3 اكس، يعني هنايا شنو داروا؟ اول حاجه شنو داروا؟ هاد لا ديفيرونس هادي ردوها اون سوم، يعني هنايا
3 إكس ناقص 5 هي 3 إكس زائد ناقص 5. تخي بيان هادي راه هي هادي، دونك غير حاولوا ديروها سو فورم دون سوم. دونك هنايا هادي لأن إلا حيدنا لهادي الأقوى شنو تبقى لنا الزائد في الناقص اللي هي الناقص. تخي بيان الوغ شنو كتساوي؟ لاحظوا معايا جوج إكس جابوا وحدها 3 إكس باسكو ils sont de même nature. دونك هنايا زائد واحد زائد ناقص 5 وتحسبوا هنايا. لاحظوا معايا جوج إكس زائد 3 إكس راه باينه. دونك هنايا شنو هو العامل المشترك؟ هو إكس. دونك عملوا بإكس شنو بقات لهم؟ جوج زائد 3 وهنايا واحد ناقص 5. دونك هاد واحد ناقص 5 هي هادي حيدنا لهاد 5 الأقواس بقاتنا زائد في الناقص تخي بيان إيتيكال وحسبنا جوج زائد 3 شحال؟ 5 إكس، يعني ها هي ناقص عاوتاني ناقص 4. علاش؟ لأن واحد ناقص 5 هي ناقص 4. هاد الكالكول هادو كاين بزاف ديال التلاميذ باقيين تيدوخو فيه. هنا لاحظوا معايا واحد الاشاره ديالو شنو هي؟ موجبه واخا ما بايناش، والاشاره تاع 5 كي دايره سالبه. اذا عندهم لي سين ديفيرونت، يعني باش يكون عندهم اشارات مختلفه شنو كنديروا؟ كنشوفوا اكبر عدد الاشاره ديالو. اذا شكون كبير، واحد ولا 5؟ اذا 5 حطينا الاشاره ديالها اللي هي ناقص وكنديروا لا ديفيرونس، كنديروا الفرق ديالو ما كنجمعوهمش. دونك تنحيدوا واحد من 5 تتبقى لنا 4. تري بيان. الوغ هنا قال لك اون regroupé d'une part les termes en x، يعني هنا جمعنا من جهه دوك لي تيرم اللي فيهم x et d'autre part les termes constants، ومن جهه اخرى دوك الحدود الثابته يعني اللي ما فيهمش x هما هادو واحد وناقص 5. تري بيان. الوغ هنايا غنشوفو دوزيام بارتي ديفلوبي اون اكسبرسيون ليترال، يعني غنشرو واحد العباره حرفيه. تري بيان. Définition تعريف développer une expression c'est l'écrire sous la forme d'une somme ou d'une différence. قال لك هنايا عاوتاني باش نشرو واحد العباره هي كنكتبوها على شكل une somme ولا une différence، العكس ديال الفاكتوريزاسيون شنو قلنا؟ تنكتبوها على شكل ان برودوي، ولكن هنايا في الديفلوبمون تنكتبوها على sous forme d'une somme ou d'une différence. alors هنايا قال لك on utilise pour cela la distributivité de la multiplication par rapport à l'addition. هنايا قال لك باش تنشرو دونك تنستعملوا هاد لا ديستريبيتيفيتي اللي شفناها ديجا في البروميير اني كوليجيال، اللي هي التوزيعيه ديال الضرب بارابور ا لاديسيون، يعني بالنسبه للجمع. Très bien. Propriété خاصية. quel que soit les nombres relatifs A, B et C، قلنا قال لك هنا مهما تكون الأعداد النسبية A B et C، قلنا يعني الأعداد النسبية لي نومبر غولاتيف شفناهم ديجا هما كذلك في البروميير اني. شنو هما الأعداد الموجبة والأعداد السالبة، يعني ناقص 3 4 1 ناقص 7 ناقص 8، هادو هما لي نومبر بوزيتيف. الوغ هنايا لاحظوا معايا عندي هاد العبارة معملة أ فوا، يعني العامل المشترك ديالها هو أ. هنا ولكن شنو غنديرو ليها؟ غنشروها. دونك باش غنشروها غنضربو هاد العامل في هذا وهذا في هذا، دونك ا فوا بي بلس ا فوا سي. تري بيان. اي باش يكون هنايا عندي لا سوم، ولكن باش يكون عندي لا ديفيرونس كندير ا فوا بي موان ا فوا سي. تري بيان. الوغ رومارك قال لك سي لا distributivité de la multiplication par rapport à l'addition et la distributivité de la multiplication par rapport à la soustraction. دونك هنايا قال لك هاد لا distributivité يعني التوزيعيه عندي بالنسبه للجمع وبالنسبه الفرق او الطرح. دونك اكزومبل عطاونا واحد اكزومبل هنايا ديفلوبي. لاحظوا معايا عطاونا ا est égal moins 5 فاكتور 2x moins 3. تري بيان. هنايا شنو غنلاحظوا؟ ناقص 5 غنضربوها بجوج اكس، عاوتاني ناقص 3 او غنضربوها ناقص 5 في ناقص 3. تري بيان. الوغ لاحظوا معايا هنايا ناقص 5 في جوج اكس ناقص 3 شنو داروا؟ ناقص 5 ضربوها في جوج اكس، عاوتاني عندي هاد الناقص هادي حطيناها ناقص، عاوتاني لان هاد ناقص 5 عدد سالب حطينا درنا الاقواس باش ما تجيناش ناقص اشاره واحده اشاره عاد ضربناها في 3. لاحظوا معايا حسبنا ناقص 5 بجوج اكس شنو هي؟ تنضربوها ناقص 5 بجوج هي ناقص 10، وبقات لنا اكس حداها زائد. عاوتاني علاش زائد هنايا؟ لان باش نحيد الاقواس هنايا غتعطيني الناقص في الناقص. هنا لا كاينه واحد العمليه تاع الضرب، الا حيدت الاقواس غتبقى الناقص في الناقص، لان دوك ندير واحد الغابيل بعد على دوك الطابلو دسين، يعني داك الجدول ديال الاشاره. يعني هنايا باش يكون عندي لاحظوا معايا الموان في موان شنو كتعطيني؟ بلس، وموان في بلس شنو كتعطيني؟ موان، و بلس في موان كتعطيني موان، وفي
بلس كتعطيني بلس. هذا خصكم تحفظوهم ضروري، لانه الا ما كنتوش عارفين هاد القواعد هادو دونك ما غتمشيوش مزيان في الماط. تري بيان. الوغ غتبقاو تواجهوا بزاف ديال الصعوبات، دونك خصكم هادشي تخليوه عندكم وديما غتبقاو تشوفوه. دونك هنايا قالك اون بو اوسي ديفلوبي دون اوتر فاصون، قالك هنا نقدروا نديفلوبيو ونقدروا نشرو هذا بواحد الطريقه اخرى. شنو هي الطريقه الاخرى؟ دونك لاحظوا معايا عندي الناقص غنرد زائد، وغندير هاد ناقص 3 غنديرها. دابا لاحظوا معايا باش عندي، لاحظوا معايا عندي ناقص 5 فوا 2x موان 3. لاحظوا معايا. الوغ هادي شناهي؟ هادي راه هي هادي ناقص 5 فوا 2x. هاد ناقص هادي ما غندير زائد هنا وغندير ناقص 3، لان الا حيدت تلقاو شنو تبقى لي الزائد في الناقص، والزائد في الناقص حسب الخاصيه شنو كتعطينا الناقص، غتبقى لي الناقص، غتبقى لي هادي. دونك بحال لان دونك هنايا بحال ما درت حتى حاجه. دونك درت هنا دخلت هاد الناقص عند 3 ودرت الزائد هنايا. هادي راه هي هادي، لان الزائد في الناقص غتعطينا الناقص. دونك هادشي اللي دارو وعاد غنشرو. دونك كيما دارو هما هنايا ا ايت ايكال، قال لك هنايا لاحظوا معايا يعني يمكننا نشروها بهذا الشكل هذا. دونك غنديرو ناقص 5 بجوج اكس، ولكن غنكتب زائد ناقص 5 في ناقص 3. تري بيان. الوغ بروبريتي دو خاصيه رقم جوج كيل كو سوا لي نومبر ريلاتيف ا بي اي سي. قال لك هنا كيف ما كانت هاد الاعداد ا بي اي سي. لاحظوا معايا عندي هنايا هادي لا دوبل ديستريبيتيفيتي ديجا حتى هي شفناها. دونك عندي ا زائد بي فاكتور سي بلس تي ايت ايكال شنو تنديرو هذا في هذا وهذا في هذا. ا في سي عندي زائد ا في تي، عاوتاني هذا في هذا وهذا في هذا عندي زائد بي في سي، ها هي زائد بي في التي. تري بيان. الوغ هادي حتى هي خصكم تكونوا ضابطينها مزيان. Donc, je tourne la page. Alors, عطاونا exemple développer et réduire si possible. قال لك هنايا غنشرب وغنبسطو إلا كان ممكن. Donc b est égal 3x moins 5 facteur moins 2x plus 4. Très bien. Alors là, on utilise la double distributivité en appliquant la règle des signes du produit. Donc, on la double distributivité en appliquant la règle des signes du produit. غنستعملو ديك القاعده ديال الاشاره ديال الجوده. لاحظوا معايا هاد 3 اكس فاش غادي نضربها في ناقص 2 اكس وغنضربها في 4. ها هي 3 اكس في ناقص 2 اكس اللي تنهز هاد العدد كامل بالاشاره ديالو. عندي هنا الزائد تنحسب بها 3 اكس مضروبه في 4. تري بيان. ولكن لاحظوا معايا هنا عندي ناقص 5. تري بيان. ندير نهزها كامله بالاشاره ديالها ناقص 5 في ناقص 2 اكس، عاوتاني عندي ناقص 5 مضروبه في 4. ودابا هاني نشاط. ولكن شنو غندير دابا؟ طلبني نغيدوي، يعني باش نقول غيدوير يعني غنحسب ونبسط. دونك 3 اكس في ناقص 2 اكس ندير 3 في ناقص 2 هي ناقص 6، و اكس في اكس شفناها هي اكس اس 2. تري بيان. زائد 3 في 4 هي 12، عندي اكس تنخليها. عاوتاني ناقص في ناقص زائد 5 بجوج 10 اكس، عاوتاني ناقص 5 في 4 هي ناقص 20. دونك تري بيان. دابا شنو كندير؟ كنحسب دوك لي تيرم اللي غيتجمعوا ليا. دونك بي ايت ايكال ناقص 6 اكس اس 2 عندي مع من نجمعها. دونك تنخليها زائد. لاحظوا معايا هنا 12 اكس زائد 10 اكس يمكن لي نجمعها، يعني نعمل اكس انا عملت بها بقات لي 12 زائد 10 ناقص 20 ما عندي معاياش نجمعها. دونك تتساوي ناقص 6 اكس اس 2 هادي 12 زائد 10 22 اكس ناقص 20. وياك تجمعوا هاد ناقص 6 اكس اس 2 زائد 22 اكس. لا كاين اللي كيجمعهم ولكن خطأ. دونك اللي علاش؟ لان هاد اكس الدرجه ديالها جوج، ولكن هاد اكس هادي عندها الدرجه ديالها هي واحد واخا ما مبيناش. دونك ميمكنش ليا نجمع اكس مع اكس اس 2. دونك تسناوني في لا فيديو سويفون ان شاء الله نكمل لكم الشرح تاع هاد لا بارتي هادي، ومن بعد نديرو لي زيكسيرسيس. الوغ او ريفوار.